راح نوزع 50 بويسكل ل 50 يتيم. السلام عليكم، اريد 50 بويسكل. اليوم الفرحة تختلف، راح نوزع 50 بويسكل ل 50 يتيم. ياكم ياكم، بس صبر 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 صبر. اني وعدتكم اجيب لكم بويسكلات وجبت لكم بويسكلات. بس انت وحدك ليا تغمرني بالحنية، ضمني حبيبي لصدرك واضمك بين ايديا. انسى الكل وما انسى شريف. ما تزعلني، غني لي وتفرحني واسهر اني وياك، دعبني وتغازلني وابد ما تزعلني، غني لي وتفرحني واسهر اني وياك. بس انت وحدك ليا تمرني بالحنية، ضمني حبيبي لصدرك. شو تريد؟ باطل. ما اعطي. تعال انت يا صاحك، تعال، من صاحك انت؟ جاي على البايسكل لو علي؟ نوال عليك ونوال الوزن. تقدر تسوقه؟ بقى عندنا هذا العدد ما جايب لهم بايسكلات، فلازم نجيب لهم. تردون بايسكلات؟